على هذه الأرض ما يستحق الحياة. على هذه الأرض سيدة الأرض، أم البدايات، أم النهايات. كانت تسمى فلسطين، صارت تسمى فلسطين. السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله يا حباب. اليوم احنا ننتقل إلى محور جديد، أعتقد قد يكون المحور الأهم في فلسطين، لأنه مرتبط بالنسبة الأكبر لأهلنا الفلسطينيين، لا على مستوى فلسطين بل على مستوى العالم، وهم اللاجئون. قضية اللاجئين الفلسطينيين قضية تاريخية، قضية متجذرة في المجتمع من سنوات طويلة جدا، بحكم أن أكبر قضية امتدت عبر السنوات وعبر التاريخ إلى يومنا هذا هي قضية اللاجئين الفلسطينيين. قضية التي لها إلى الآن أكثر من 70 عام، 7 عقود و7 أجيال، ما زالت المعاناة متجددة ومتواصلة. وغزة مليئة بالمخيمات للأمانة، طبعا 8 مخيمات معتمدة رسميا، ناهيك عن العشوائيات الأخرى. لذلك حبينا اليوم ندخل في تفاصيل هذه المخيمات ونعيش تفاصيل هذه المخيمات، لأن الصورة المرسومة للكثيرين على المخيمات هي المخيمات المنتشرة من الخيام، لكن هذه مخيمات بدأت عام 48 وامتدت إلى يومنا هذا. فنحاول أن نعيش مع تفاصيل إنسان المخيم وحياة المخيم. أنت العمر يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أدخلناكم هذه الدار، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران، بقليل حتى بكثير ما دامت نيتنا للخير، الكل يساعد. الجماهير نتمنى أن نسمع صيحة جماهيرية عالية ما زال حتى الآن، وتيجي المدرجات. قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. السلام عليكم. يا هلا، كيف الحال؟ ان شاء الله طيب. كيف الاخبار؟ ان شاء الله طيب. كيف الاخبار؟ السلام عليكم. كيف الحال؟ ان شاء الله طيب. كيف حالك يا والدي؟ ان شاء الله طيب. السلام عليكم. كيف الحال؟ ان شاء الله. كيف حالك يا والدي؟ الله يكرمك ان شاء الله. كم سنه لك هنا؟ والله لي حوالي 60 سنه يمكن. 60 سنه. 60 سنه في المخيم. ها؟ من وين انتم اصلا؟ اساسا من بربره. من بربره. ايوه ما شاء الله. هنا الناس اغلبهم طبعا مش من غزه. لا لا لا. كل المخيم مش من غزه. لا. نعم. قليل جدا من غزه، والناس كلهم مهاجرين. كلها مهاجرين. نعم. وانا سبحان الله اشوف اجيال واجيال عايشه هنا. بس زمان البنيان كيف كان؟ لا بقى كرميد. بقى كرميد، ما كانش لا بطون ولا حاجه، كان كرميد. كله كرميد. بقت الغرف تبعتنا 3 في 3، حتى مش اقل من 3 في 3. نعم. بعدين ما كانش في مي ولا كان في حمامات في الدور ولا حاجه. كيف كنت تتصرفوا طيب؟ كان في حمامات الوكالة عاملاها في الشوارع،
ايوه وكاله الغوث الأونروا. الأونروا يطلع الناس على الحمام من الصبحيات على الحمامات الشوارع، والمي بقى البنات ينقل الحنفيات وينقل المي من الحنفيات ويجيب لها الدور. بدائيا غابت عنك يعني. نعم. وكان نعم. اليوم احنا بنعمه من الله يعني، في مي وفي كهرباء رغم المعاناه هذه، لكن يعني في نوع من متطلبات الحياه موجود. نعم. يعني بالبسيط الحمد لله، الناس حمد الله على البسيط الموجود. الحمد لله دائما الحمد لله. بسيط مش بسيط الحمد لله. الحمد لله دائما وابدا. نعم. وانت ان شاء الله تامل ترجع في يوم؟ والله الامل في وجه الله، فيش على الله شيء كثير. نعم. الله بغير وبدل في دقائق، ثواني بغير وبدل. نعم. مش بغير وبدل في رجعه. ماشي دولة عظمى واللي بدك اياه كل شيء، لكن ربنا سبحانه وتعالى في ثواني قادر يفتح الارض ويطمنا كلنا. صحيح. يعني مش القصه على الله فيش شيء كثير. ما في شيء على كثير ونعم بالله يا اخي. ربنا خلقنا وهو اعلم فينا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللي بنقول بس احنا احسن من غيرنا وغيرنا احسن منا، كون بده يشتغل كون بده يعمل. يعني بنشوف الناس الطيبه اللي زيكم بتيجوا علينا. قلت كلمه يعني قلت يعني مهما كانت عظمه الدول لكن ما في حاجه اكبر من الله سبحانه وتعالى، وما في حق اكبر من الناس هذه. اول حاجه العظمه لله، هذه قبل كل حساب، لكن الناس هذول بيعرفوش بيامنوش بالله. اللي يعرفوا انه الله الكبير يا رجل فرعون قال ربكم الاعلى، شوف الله يسوي فيه. انتم بدكم تبقوا اقوى من الزلمه هذا، والله سخط. وبعدين ربنا قال ونجعلك آية، يا ريت سقطوا بس، قال نجعلك آية لليوم آية عبرة وآية. شوف بما أنه يعني تعيش في بلدان مختلفة وماشي في الحياة وتشوف أنه الناس يعني تتعلق بدنياها كثير، في بعض الأحيان بتسأل كيف الناس في بلدان ثانية عايشة، أو كيف مثلا الناس في مخيمات عايشة، أو كيف الناس قادرة تمشي حياتها كل هذه السنوات. لكن الناس هنا سبحان الله معنى الدنيا هذا تدريجيا يعني زاح من حياتهم، واصبح ارتباطهم بالله سبحانه وتعالى والآخرة، ويقينهم انه في لقاء لله هو الابقى. هذا الابقى. الناس كلها لازم تآمن انه بكره في قبر بدنا ننزل فيه نتحاسب، بدنا نقابل ربنا، دائما يعمل منيح وبس. أيوه. الدنيا هذه فانية كلها كلام فاضي. اللي عايش في قصر واللي عايش في دار زي دارنا كلها مش دار. أيوه. في الاول وفي الاخير بدنا ننزل بالدور. نعم. الواحد دائما يحط مخافة الله بين عينيه ويخاف من الله بس. حاجة البشر والله أنا لن أعمل حساب لبشر الله خلق. إيش بدك تسوي للبشر ولا حاجة. إيه؟ إن مرضت الله اللي بيشفيني، إن صار لي أي حاجة الله اللي بيشفيني، أي حاجة ربك اللي بيسهل، مش أنا اللي بسهل، أنا بشر عبد. في الأول وفي الأخير بدك تعتبر إنه أنت نازل. هذه نعم. مش إمكانية يعني، وما منكم إلا نازل الدورة، فيش إمكانية بالمرة. كلنا بدنا نموت، مين بده يتخلد عليه؟ الأنبياء ماتوا والحمد لله رب العالمين. الحمد لله دائما. احنا كويسين والله، احنا كويسين في نعمة الله. الحمد لله. رغم كل المآسي هذه اللي انت بتشوفها احنا مناح. نعم ونعم بالله. سيبك من الدنيا رايحة، كله رايح. اللي معاه مصاري ميت، والفقير ميت، والشحات ميت، والغني ميت، والرئيس ميت، كله اللي بده يموت. ايش في امل؟ ارحمنا برحمته بس. الحمد لله. الله يكرمك يا والدي. الله يكرمك يا الله يكرمك، والله يقاف علينا ان شاء الله مكانك. الله يكرمك. الله يكرمك. الله يكرمك ان شاء الله. الله يحفظك ان شاء الله. سلم علي. خلاص نسلم عليها. يلا جدا الله يكرمك ان شاء الله. احنا جينا صدفه والله، ولقينا الحاج، جينا مخيم الشاطئ، قلنا نعيش مع الناس. الله يكرمك ان شاء الله. فقال لي لازم تسلم على الحجه. انا مقعد ما بقدر اقوم. الف سلامه عليك. عشان هيك ولكن انا طلعت لك دغري. يا الله يكرمك يا الله يكرمك. الف سلامه ان شاء الله. الله يسلمك. الحمد لله الحمد لله. ايش ما يجيب ربنا حلو. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. انتوا هذه الدار كلكم فيها؟ الحمد لله. كم ما شاء الله فيها؟ انا واولاد 2 عزابه ومتجوز والزلمه جوزي، وعنده ولد وبنت، وجاي كمان ولد كمان يومين 3 ان شاء الله يجي بالسلامه ان شاء الله. الحمد لله ان شاء الله. الحمد لله لنا دار يعني مش نافعه ومش مكفيه بس الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله يعني سبحان الحمد الله. لله رب العالمين. الله يكرمك. حد بياخذ غير نصيبه يا ولدي. الحمد لله.
يعني ما حد بموت كمان بياخد حاجة. من وين اصلا انت؟ من غزة. من غزة اصلا من غزه. من غزة. سكان غزة الأصلية. نعم. بعدين اجوا المهاجرين وهاجروا وصاروا يجوزوا بناتهم لبعض، في الأول كانوا ما يرضوا، بعدين خلاص صار إشي عادي. نعم. الحمد لله. الحمد لله. المهاجرين هم سبحان الله في بالهم يرجعوا. إن شاء الله. ان شاء الله. حسبي الله ونعم الوكيل. الحمد لله رب العالمين. فيش يعني مهاجر وغزة وخلاص أنت فلسطيني فلسطيني. الناس واحد. نعم. الحمد لله. الحمد لله. هو الحمد لله الناس اذابت كل هذه الاشياء. اذابتها لما كلها. يجي الصاروخ ما يقولش هذا فلسطيني، هذا مهاجر، هذا غزاوي، هذا من البلد، لا هذا فلسطيني عليه واحد. بنزل. نعم. ما يفرقش. صح. الله يكرمك. خليك تغدى عندي. الله يكرمك يا والله العظيم. الله يكرمك. انت الله. وكل اللي معك. الله يكرمك. الله يكرمك. احنا كل دار الناس فاتحه قلوبها لنا والله. طبعاً. والله فاتحه قلوبها لنا والله. طبعاً. تعرف احنا نمشي ونتعطل في التصوير، الا تدخل نتعطل من كرم الناس والله. الحمد لله. من كرم الله عليك. كرم. ثم كرم الناس. الحمد لله. الحمد لله دائما وابدا. احنا جينا يعني بصورة عفوية، ويمكن أول أسرة استقبلتنا في مخيم الشاطئ، الوالد والوالدة، وشفنا نموذج بيت واحد من نماذج مخيم الشاطئ ومن نماذج المخيمات، لكن على قدر المعاناة التي قد توضحها الصورة تسأل نفسك كيف هؤلاء الناس عايشين، هؤلاء الناس يتقلبوا بين حمد الله وبين شكر الله. هذه هي القناعة الراسخة بالنسبة لهم، لذلك تجد الاطمئنان والإيمان الحقيقي في كل بيت موجود هنا في فلسطين أو كل بيت موجود هنا في المخيمات. والوالد سبحان الله يعني وهو يتحدث جاء في البال حديث الرسول صلى الله عليه وسلم عندما قال: من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. فهو شايف نفسه مالك الدنيا رغم هذه المعاناة، لأنه فقط آمنا في سربه معافى في بدنه وعنده قوت يومه وكفى في يومه، لذلك هم حامدين شاكرين وعايشين بفضل الله سبحانه وتعالى. أنت العمران. السلام عليكم. الله يكرمك، كيف حالك؟ ان شاء الله طيب. الله يكرمك ويبارك فيك ان شاء الله يا الله يحفظك. دردش معك شويه. الله يحفظك ويبارك فيك ان شاء الله. هذا شكله تصليح اي حاجه. تصليح ادوات كهربائيه. ايوه ما شاء الله تبارك الله. الله يكرمك. والاسم الكريم؟ اسمي عزات مثل الشيخ خليل. من وين؟ من غزة. الاساس من غزة. الاساس من غزة. البلد الاساسيه السوفيه. البلد الاصليه من وين؟ السوفيه. بس الوالد جاء 48 من السوفيه، في 48 من السوفيه هاجروا. ايوه واستقروا في هذا البيت. واستقرينا في البيت هذا. كم سنه الان لكم هنا في الشاطئ؟ الاسره كلها؟ الاسره انا لقيت حاليا عمري تقريبا 70 سنه. 70 سنه. ما شاء الله طولة العمر ان شاء الله. الله يعطيك الصحه يا رب العالمين. وكم سنه له هالمحل ما شاء الله؟ هذا المحل والله يعني له بيجي 20 سنه 30 يعني 20 25. نعم. نترزق فيه زي ما بنقول. اي الحمد لله. وانت شفت منطقتكم؟ المنطقه اللي احنا فيها؟ لا منطقتكم اللي جاء منها الوالد. في السوفيه. السوفيه. والله انا رحت اخذني الوالد زمان. سنه كم؟ يمكن سنه 69. نعم. ارض فاضيه، في عاملين اليهود مقبره فوق، وعرف اللي فيه الجميز هذا، ما انت عارف الجميز طعوش اليهود. نعم. بضل موجود، فعرفت من الجميز وين يعني وين الدار بالضبط. ايوه. قول لي هنا دار فلان، هنا دار فلان، هنا منطقه من الجميزات. ايوه الجميز اللي هو ايش؟ جميز شجر. جميز الشجر. ايوه شجر ايوه هذا اليهود شجر طعوش عندهم برضه اليهود، لو وين ما جت هذه الشجره تيجي بيقطعوهاش. ايوه. فانتوا عرفتوا لما اخذك الوالد عرفتوا دياركم من الشجر. من الشجر، فيش دور. ما في دور. فيش دور. كلها راحت. بس الشجر موجود، من الشجر عرف البيت يعني تقريبا. يا سلام. طيب انت لما كنت صغير والدي الوالد كان يكلمك عن البلد وانكم راجعين لها؟ دائما يتكلم عن البلد. هاي مفاتيح البلاد، هي شايفها؟ ايوه. هذه اللي فوق هذه هذه مفاتيح البلاد. يا سلام. والله هذا جت من البلاد.
يا سلام، هذه مفاتيح داركم؟ مفاتيح البلاد. يا سلام يا سلام بالله. يا الله. هذه جابها من بلاد هنا. مفاتيح داره؟ مفاتيح داره. يا سلام، هذه مفاتيح داره في 48. في 48 قبل ال 48 هذه مفاتيح الدار. اها طيب ممكن اشوفها؟ اتفضل. ممكن اشوفها؟ طيب الله يكرمك ان شاء الله. مفاتيح البلاد الأصلية. ابعد يا سلام احسن. شفتي يا سلام. هذه يا والدي هذه ايش بالضبط؟ هذا المفتاح الباب. هذا مفتاح داركم اللي طلعتوا بال 48 بتاع الدار 48. ايوه. وهذا مفتاح ايش؟ وهذول برضه مفاتيح الغرف الصغار. الغرف اللي جوا الصغار. يا هذا الكبير الباب البراني. ايوه. وهذا الباب الجوانيات. يا سلام. يعني هذه بيتكم اللي جيتوا منه؟ اي نعم. بيت دار الاسره. هذا بيت دار الاسره. هذه مفاتيحه. هذه مفاتيحه. سلام. هذه المفاتيح الرسميه 100. يا سلام. حكوا لك لما طلعوا كيف القصه؟ طبعا. كيف كانت القصه؟ القصه اليهود خشوا زي ما تقول في البلد، موتوا لهم كم من واحد من البلد، شردوا في البلد. في ناس قاومت، الناس بقوا تعين المهم ايش يقاوم مش شرد من البلاد، وطلعوا شراد من البلاد، كل البلاد طلعت شراد. انتوا لما طلعوا كانوا كم اسرتكم؟ يعني طلع ابوي وامي واربع اولاد. ابوك وامك واربع اولاد. وايش اخذوا معاهم؟ ولا حاجه، بس المفاتيح. بس المفاتيح اي حاجه خفيف بس. ايوه. هذا المفتاح بقى له حبل إيه؟ ايوه. حبل طويل ويتعلق في رقبتها، وهنا في لها حزام تحطه هنا، عشان هيك هذا اجى معها محمول معها. ايوه. انت فاهم كيف؟ هاي الوصل، وهذا ظليتها محتفظ فيه. محتفظ فيه لحتى الان محتفظ فيه. سبحان الله. هذا بعمر دول. اكبر من عمر دول. صحيح. سبحان الله. يعني فوق ال 150 سنه. فوق ال 150 سنه هذا. فوق ال 150 سنه عمره. يا سلام. الدار راحت لكن بقت مفاتيح، وانت ان شاء الله هذا تورثه لعيالك وعيالك. ما هذا هو، هي بتترت هاي الخارطه وهي هذا امان متسلم واحد لواحد. يا سلام يا سلام. بالله يجيب الصوره. شوف المعنى هنا، معنى حتى عشان تربي الاجيال. انت المفاتيح وضعها وين؟ وضعها على خارطه فلسطين. على خارطه فلسطين. جيب هنا. هذه كلها خارطه فلسطين الكامله. فلسطين. نعم. هذه كل خارطه فلسطين كامله. نعم. بالبلاد والقرى الصغيره والكبيره وكل ولا بلد الا موجوده في الخارطه هذا. نعم. يا سلام. وانت ليش واضع المفاتيح في الخارطه؟ في الخارطه لان هي الاساس، هذا اساس ديننا وبلدنا واعتقادنا في بلادنا. نعم. يعني لازم يوما ما، مش احنا، جيلنا اولادنا اولادنا لازم نرجع لها. يا سلام. نعم. يعني لابد ان نرجع للبلاد تاعتنا. نعم. يا سلام يا اخي. وسبحان الله يعني هنا بين الناس على قدر ما انت في الخارج مرات تصل للاحباط في قضيه فلسطين، لكن تجد اهل القضيه واصحاب القضيه في النهايه هم يرسخوا معنى الايمان بان ما ضاع حق وراء مطالبه. ما ضاع حق وراء مطالبه والله. نعم. سبحان الله يا مش السنه هذه، السنه اللي وراها، مش اللي وراها اللي وراها لازم يوما ما تيجي. سبحان الله. تتربي اجيال واجيال. هي رمزيتك بس انك واضع المفاتيح في خارطه فلسطين. هي الرمز تاعنا يعني. سبحان الله. يا سبحان الله. هي الرمز تاعنا، ما فيش مالناش الا المفتاح ضل. يا سلام. البلاد اخذوها اليهود، والمفتاح اللي طلعنا فيه من البلد. الله يكرم. يا سلام. الله يطول في عمرك ان شاء الله. اللهم امين يا رب. ان شاء الله. وان شاء الله هذه المفاتيح اللي ظلت لسنوات ان شاء الله ترجع لغاد ونعمل لها ابواب. تعمل لها ابواب. نعمل لها قفوله عشان تشتغل هذول المفاتيح. على بركتي يا رب ان شاء الله يا رب. اللهم امين ان شاء الله يا اخي. اللهم امين. شوف هنا تربيه الناس. يعني الوالد توارث مفتاح اكثر من 150 سنه. 150 سنه لدارهم، سنين ورا سنين ورا سنين. هذه المفاتيح مفاتيح الدار احتفظوا فيها. راحت الدار لكن ما راح الحق. راحت الدار لكن ما راح الحق. هذه رسالة الوالد للأجيال ولكل الأجيال الفلسطينية ولكل أجيال المسلمين. سبحان الله. رسالتك عظيمة يا والدي، إنه في النهاية وإن راحت الدار كلها وإن راحت الأرض كلها، لكن الحق ما يروح ما يضيع أبدا يعني. الله يحفظك إن شاء الله.
تحدثنا أنه في قطاع غزة هناك 8 مخيمات رئيسية هي امتداد للشتات الفلسطيني، الشتات الذي بدأ عام 48 لأهلنا في فلسطين، والذي يمثل وجعا لكل أهالي المخيمات الذي للأسف حتى الآن لم تحل قضيتهم رغم امتداد السنوات، رغم أننا نتحدث عن 7 عقود وأجيال وأجيال حرمت من أرضها وما زالت تأمل وتحلم فقط في حق العودة الذي كان فقط حبرا على ورق. أنا الآن في مخيم جباليا، هذا المخيم في شمال غزة، وهو يعتبر أكبر المخيمات الفلسطينية الموجودة هنا في قطاع غزة، أكبر 8 مخيمات. وتخيل معي هذا المخيم عام 1948 بدأ فقط ب23,000 نسمة. الآن هذا المخيم فيه 115,000 نسمة، 115,000 نسمة في مساحة كم؟ في مساحة 1.4 كيلومتر مربع. وبالتالي احنا الآن نتواجد في بقعة قد تكون على مستوى العالم من أكثر البقع كثافة سكانية وازدحاما واكتظاظا بالسكان، هذه البقعة التي أتواجد فيها الآن. تخيل أنه كل هؤلاء سكنوا في مكان أصلا لم يكن مهيئا للعيش ولم يكن مهيئا أبدا للاستقرار. لذلك تجد أولا نقص الخدمات الرئيسية، الخدمات العامة مثل الكهرباء، مثل المياه، أدنى مقومات الحياة غير موجودة في هذه المخيمات، ولكن الناس تصارع من أجل البقاء لا من أجل الحياة وحسب. بل الأكثر من ذلك أن هذه الأعداد في تزايد بحكم التزاوج والتكاثر المتواصل، تتكلم عن الكثافة والأعداد في زيادة وزيادة، وبالتالي ضغط على مكان لم يكن مهيئ للمعيشة. لذلك حتى الآن نسبة البطالة عالية في هذا المكان، ناهيك عن الأمراض والمشاكل الصحية التي تتكاثر أيضا بتكاثر الناس بحكم تواجدهم في هذا المكان الذي لم يكن أصلا مهيئا للمعيشة. ولا يعني نستطيع أن نقول شيء سوى نسأل الله يعني أن يخفف عن أهلنا، ونسأل الله أن يزيل يعني هذه المعاناة التي ظلت لسنوات وظلت معاناة متجددة سنوات تلو الأخرى إلى أن تضاعفت المعاناة وحصرت نفسها بين المخيمات. احنا والله نتمشى بين البيوت ونستشعر وكأن الجدران والله تخاطبنا وتشكي الهم وتشكي هذه المعاناة. كيف حالك؟ إن شاء الله طيب؟ كويس. كيف أخبارك؟ والله كويس. منور يا أخي. وأنت منور. إن شاء الله. ساكن هنا في جباليا؟ جباليا ساكن. من وين أنت أصلا؟ من بئر السبع. من بئر السبع؟ ولكم كم في جباليا؟ إيه؟ أسرتكم جات سنة كم؟ والله ما بعرف. ما تعرف؟ لا. ما أعرف. إمتى بدأ مخيم جباليا؟ ولا أنا بعرف. ما بتعرف؟ لا. بس بيكلموك عن بئر السبع؟ إيش قالوا لك عنها؟ جدي قال لي خبرة ها؟ كبيرة. كانت خبرة كبيرة. جدك إيش حكى لك عنها؟ إيه قال لي كبيرة كانت كان لي أرض كنت أقعد فيه. أي. كنت أروح فيه كان. يا سلام، يقعد فيها ويرعى فيها. وكيف كانت الأرض؟ كويس. حلوة. وإن شاء الله تزورها؟ ناوي تزورها؟ جد ولا نسيتها؟ لا متذكرها. متذكرها؟ أنت بتذكرها كويس؟ ما حتنساها؟ وصاك جدك؟ قال لك إيش؟ قال لا تنساها. لا تنساها. يا سلام. شوف هنا الأطفال، يعني واحدة من الأمور أيضا الجميلة في أهلنا في فلسطين أنه قصص البلدان التي هجروا منها ما تنسى أبدا. طبعا بالإضافة للجهد الأكاديمي والجهد العلمي الذي يبذل من جانب أهلنا في فلسطين بصورة عامة في ترسيخ هذه القرى وترسيخ هذه البلدان وترسيخ هذا التاريخ الذي يمثل حاضر ومستقبل لأجيالهم، تجد الحكاية دائما موجودة في البيت وقصة تذكار التاريخ والقصة دائما موجودة. لذلك حتى الصغار في السن عندما تسألهم ما يقول أبدا نحن تولدنا هنا، رغم أنه قد يكون هو الجيل الرابع، قد يكون هو الجيل الرابع والجيل الخامس، لكن أبدا القصة حاضرة. وشوف هذا الآن يعني يوسف جدي كان يحكي لي إنها واسعة وإنها خضراء، فدائما هذه القناعات تترسخ وتربي الأجيال ليس فقط على حق العودة بل على ترسيخ الصورة الذهنية بالنسبة للطفل بأن لديه وطن ولديه أرض لابد أن يرجع لها. أنت العمر. ها؟ كرم فارس فياض. كرم فارس فياض، الله يحفظك. أبو مين نقول له؟ أبو تركي. الله يحفظك يا أبو تركي. يا سلام، صفقة من أبو تركي.
مسكنا سبايدر مان. هوب هوب سبايدر مان يطلع. حالك اخوه ايش اسمك؟ مصطفى. عاشت الاسامي. من وين؟ من معسكر. بس مجدلة. ما شاء الله. كيف عرفت انك من مجدلة؟ كيف عرفت؟ انا؟ ايه من ايام سيدك كان يحكي لك عنها؟ ايش كان يقول لك عن مجدلة؟ زي عسكر يعني. قريبة من معسكر زي هيك. يا سلام. وايش كمان حكى لك عنها؟ قال لك كيف شكلها كانت؟ حلوة؟ ترجع لها؟ يا ريت. ناوي ترجع لها ان شاء الله؟ ان شاء الله. حاط في بالك ترجع لها ان شاء الله؟ ايش قول يلا ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله تعالى. بيدرسونكم بتدرس عن مجدلة ولا ما بتدرس عنها شيء؟ لا. تقرا عنها شيء؟ بس يحكي لك عنها سيدك. طيب. الله يحفظك وان شاء الله ترجع ان شاء الله وتشوفها ان شاء الله. تمام وتنجح اهم حاجه. الله يحفظكم ان شاء الله. طيب انتم الان اذا بتلعبوا ايش تلعبوا هنا في المخيم؟ كورة. الشعب ايش؟ شعب البوبجي. تعال. ايش مين انت قلت الشعب ايش؟ شعب البوبجي. ليش شعب البوبجي؟ عشان بنلعب كثير. تلعبوا كثير. كم ساعة تقعد في البوبجي؟ ساعتين. ساعة؟ اي والله. انا لو شفت شكل بوبجي. انا طول اليوم. يا اخي. طيب انتم هنا عندكم ايش الالعاب اللي عندكم هنا في المخيم؟ تدريس بوبجي. ايش نادي؟ لا يعني في نادي؟ جمباز. لا والله في فاير. في فاير. لا والله اذا لعبت قدامنا جمباز قلبت والله يعطيك جائزة. خلاص؟ نلعب في فاير. خلاص يلا صفقة. مين اسمه مين؟ الصيني. ايش الصيني وايش؟ وقطع. الصيني ايش؟ وقطع. ماني سامع. الصيني وقطع. يلا يا الصيني صفقة للصيني. يلا زيح الصيني. زيح لا زيح عشان الصيني. يلا زيح عشان الصيني. زيح خلاص. خلوه يلا لا زيح يلا الصيني. الله. يا سلام يا الصيني. ما شاء الله ايش هالابداع هذا. ما شاء الله. تعال. انت بيسموك الصيني صح؟ ليش يسموك الصيني؟ عشان بلعب جمباز. عشان تلعب جمباز. هو ما في غير الصينيين يلعبوا جمباز؟ لا في. ولا عشان عيونك شوي زي الصينيين؟ ما شاء الله عليك. بس تلعب في نادي ولا؟ لا في نادي. نادي جمباز موجود هنا في جباليا؟ ما شاء الله. طيب انا الجندي حاعطيه جائزة تمام؟ وقدامكم بس لو قال لنا دحية. لو قال دحية. مين عنده دحية؟ مين يقول دحية؟ يلا مع بعض نقول دحية. يلا ها؟ طبعا نادي عليك يا جدة حطي على النار عيداني هات المهابيش والعدة صب للضيوف فنجاني بنادي عليك يا جدة حطي على النار عيداني هات المهابيش والعدة صب للضيوف فنجاني. يا سلام. تعال حنعيدها مرة ثانية. طبعا الدحية هي جزء من التراث الفلسطيني ومن التاريخ الفلسطيني ولها ارتباط كبير بأهلنا في فلسطين هنا في غزة أو في كل فلسطين من خلال الأعراس ومن خلال المناسبات. وهو أمر طبعا إن شاء الله حتى نحضر مناسبة تشوف حتى التاريخ هذا التاريخ الفلسطيني وكيف أثر الاجتماعي حتى بين الناس وامتداد هذا التاريخ حتى على مستوى الفن هنا في فلسطين. أنت العمر تلعب في قلبي وانا طيعه وانت سبب كل ما جاني انا اللي اشريك وما بيعه لو كثروا فيي قال زماني الله يمسكهم بالخير ضيوف المعي محليه انت وضيف وبنعزك الارض ما ودنا نزك العب في قلبي وانا طيب
بيعه وانت سبب كل مجاني وانا اللي اشريك وما بيعه لو قدروا فيك الادماني ويا طير يلي طير خذني معك على الشيماني وين كانك مولف على الخير كانك تتركني بهالحال إمكانك تتركني بهالحال هلا يا جدي حطي على النار حطي على النار عيداني هات الميها بيشي والعيد صبي لضيوفي فنجاني هو يا بني يلي هويتني أزعل كيف الله من الغالي قالت لي واحد في حيلان والثاني من الروح خلقاني والله ما قصرتوا ما شاء الله، وصوتك جميل وخليتنا نسمع بقلوبنا والله مش بصوتنا. انت لما تقول ضحيه تعيش غمض عينك وتعيش وتسرح، وين تروح تسرح؟ اسرح بالقرايه. الله يحفظكم ان شاء الله. قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران، بقليل أو حتى بكثير ما دامت نيتنا للخير، الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران.